بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بسم الله وصلى الله على محمد وآله وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا ما شاء الناس. ما شاء الله وإن كره الناس. حسبي الرب من المربوبين حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي. حسبي من لم يزل حسبي. حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة صبا صبا هنيئا مريئا من غير كد ولا من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسع. فإنك قلت واسألوا الله من فضله فمن فضلك أسأل ومن عطيتك أسأل ومن يدك الملأ أسأل. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز. فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني
وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أدم نعمتك والطف بنا فيما قدرته، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. اللهم بسم الله وصلى الله على محمد وآله وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم، وكذلك ننجي المؤمنين. حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء، ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. ما شاء الله لا ما شاء الناس. ما شاء الله وإن كره الناس. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي، حسبي من لم يزل حسبي، حسبي من كان مذ كنت لم يزل حسبي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة، صبا صبا هنيئا مريئا، من غير كد ولا من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسع. فإنك قلت واسألوا الله من فضله، فمن فضلك أسأل،
ومن عطيتك أسأل، ومن يدك الملأ أسأل. اللهم إن استغفاري إياك مع الإصرار لوم وتزكي الاستغفار مع معرفتي بسعة جودك ورحمتك عجز، فكم تتحبب إلي يا رب وأنت الغني عني، وكم أتبغض إليك وأنا الفقير إليك وإلى رحمتك، فيا من وعد فوفى وأوعد فعفا، اغفر لي خطاياي واعف وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أدم نعمتك والطف بنا فيما قدرته، إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها.